السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكركم شكرا جزيلا وأرحبكم ترحيبا كثيرا بتشرفكم على قناتنا، وأرجو أنكم على خير وعافية. إخواني وخلاني، من طرائف اللغة العربية يقال أن اللغة العربية غدرت بالمرأة في 5 مواضع. أولها: إذا كان الرجل ما زال على قيد الحياة فيقال عنه أنه حي، وأما إذا كانت المرأة ما زالت على قيد الحياة فيقال عنها أنها حية. والثاني: إذا أصاب الرجل في قوله وحديثه فيقال عنه أنه مصيب، وأما المرأة إذا أصابت في قولها فيقال عنها أنها مصيبة. والثالث: إذا تولى الرجل منصب القضاء فيقال عنه أنه قاض، وإذا تولت المرأة نفس المنصب فيقال عنها أنها قاضية، والقاضية هي المصيبة العظمى التي تنزل بالشخص فتقضي عليه. والرابع: إذا كان للرجل هواية يتسلى بها فيقال عنه أنه هاو، وأما المرأة فيطلق عليها أنها هاوية، والهاوية هي أحد أسماء جهنم والعياذ بالله. والخامس: إذا دخل الرجل البرلمان أو المجلس النيابي فيقال عنه أنه نائب، وإذا دخلت المرأة فيقال عنها أنها نائبة، والنائبة أخت المصيبة. لو استفدتم من هذه الكلمة فعليكم أن تنشروها ولا تكتموها ولا تبخلوا بها. حسنا، نلتقي فيما بعد.